يقول قربوا لي جيب شكله مع الناس معدوم، وان مشى تقول فالشاص والبد يحدوه. شاص ما ورد الاجنبي. انا هذا وانا راح للبل بعلمكم انا بسالفتها من تحبون. راح للبل واول ما وردت الجيوب الجدد وانا موتري هالوكس ولحقت الجيب احسب من جاي عليه حادث. ادري في تصميمه في الوحه في الشاص. كبر خشم الجيب ايوه جاي في شاتله. يقول قربوا لي جيب شكله مع الناس معدوم، ونمشى تقول فالشاص والبديه احدوه. شاص ما ورد لقي العين شيال الختوم، ولا ورد الشاص لعيون هالراقع اسعاوه. ودي يسريبه وعرض توايرها الحزوم بعد ما نشا ودن الرعد عقب صحاوه، ما يرد بي النسم عقب حوطات الهموم لين ياخذ بي عن الدار والنور نهاوه. تساوي ان تبدي من الفقر صلفات السموم، وتساوي ان قلبي محب عليه فيه جروه. متوي لي بنت شيخ طريحه ما يقوم، كم عقيد فوق هالغيط جرا بن عوه شبه وضحا. جرت الشول بالممشى الدحوم مرتحلها الحال والزين فيها برهوه. عند عود من غلاها ما يقبل بيسوم، تتبع سوامة الوضح ممشى وعدوه. والله انه مسرف بي وانا فيهم هيوم، مير حظي حال دونه بصمله وسطوه. حط في صدري من سهوم خدراته سهوم، يعتريني لا التفت لي من العين في هوه. يا وليفي كل ما جيت في صدري علوم، رحت انا والهرج ما بين طلعه ونحوه. نعن ابوك الصبر غلق وانا منكم حروم، رحت مثل اللي يدور على بيض صعوه. قلطيني في عيونك مقاليط نجوم، لا تخلينا المقاليط مقلاط قهوه. سلامتك. صحة ابداعك الجميع، صحة ابداعك. اربع عجبتك.